जो लोग ईमान लाए और अमल नेक किए उनके लिए खुशहाली और उम्दा ठिकाना है। وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. أحسنت يا أستاذي. فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه. تقبل الله منا. اللهم زد فزد. ما شاء الله. فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. ما شاء الله. إنه علي حكيم. ما شاء الله يا أستاذي. إنه علي حكيم. ما شاء الله. إنه علي حكيم. اللهم زد فزد. صدق الله العلي